احلى مساء من شيف فيكي لكم. طبعا اليوم سويت cream chop على طريقة شيف فيكي. طبعا جبت صدر الدجاج، دقيته كله، فتحته خفيفة، بعدين جبت قليل من الخل فوقاته، وخليت ورق غار مطحون فوقاته، قليل من ملح، وخليت قليل من فلفل اسود، وقليل من سبع بهارات. بعدين جبت بيضتين. اول مرة الدجاج اخذته خليته فوق الطحين، بعدين خليته على البيضتين، هيجي خفقته بيض زين. بعدين جبت ال bread crumb، الخبز المطحون، خليته فوقاته بس بالطحين نفس الشي، خليت قليل من ال garlic، قليل من فلفل اسود، ملح، سبع بهارات، هذول كلها خلطته سوية. و bread crumb همينه نفس الشي، يعني الخبز المطحون. وهذا القوام طلع. طبعا هسه خلصت قليته، وهذا القوام ال cream chop طلع. طبعا تجي ويا Caesar salad.